بتاعت المشايخ. خلينا نقول ايه التطبيقات اللي ممكن تطبق علينا احنا في بيوتنا من مسألة الماء القليل. مسألة الماء القليل من المصائب التي قد تعرض في بعض البيوت مسألة الغسيل. تجد الأم عندها مثلا ملابس ولدها الصغير أو ابنتها الصغيرة التي لا تستطيع أن تتحكم بعد في بولها، بتقوم الأم واخدة البنطلون أو هدوم الولد وحطها في الغسالة بنجاستها، بالبول الذي فيها لم ينفصل البول عنها، تحطها في الغسالة بنجاستها. طيب الغسالة هنا ماءها جاري ولا ماء راكد؟ يعني ماء قليل ولا كثير؟ الأول ماء قليل، مهما كان الماء اللي جوه الغسالة فالماء فيها قليل، ماء قليل. فإن كانت الغسالة من الغسالات العادية اللي هي مش الأوتوماتيك، اللي مش المية فيها داخلة وخارجة، لا الغسالات القديمة اللي هي الحلل ديت بتاعت زمان، إن كانت الغسالة من الغسالات العادية فالماء فيها راكد لا يتحرك وهو قليل لا يتغير، فبالتالي الماء هيتنجس، رقم واحد. رقم اثنين، كل الملابس الأخرى اللي موجودة عشان تتغسل مع هذه الثياب النجسة هتبقى هي كمان نجسة، وبالتالي يحصل نجاسة في كل ملابس البيت. ده من التطبيقات اللي ممكن نطبقها من مسألة الماء القليل والكثير. فلو أن امرأة أرادت أن تغسل ملابس ابنها أو ملابس عندها فيها نجاسة في غسالة عادية، لابد الأول أن تزيل أثر النجاسة بره تحت الحنفية تحت الصنبور، أن تزيل أثر النجاسة، ثم بعد ذلك تضع هذه الملابس التي زالت أثر النجاسة منها إلى الغسالة ليتم غسلها. إنما توضع الملابس بنجاستها في الغسالة علشان تدخل في دورة الغسيل بتاعها والغسالة عادية ملهاش صرف، في هذه الحالة يتنجس كل ما يتعلق بهذا الماء. إنما لو الغسالة كانت أوتوماتيك اللي ليها داخل مية وليها خارج مية وبتغير ميتها جوه الغسيل باستمرار، ففي هذه الحالة لا بأس من أن تضع المرأة الماء أو الملابس بنجاستها في الغسالة، لأن المية داخلة وخارجة، وبالتالي هتطهر الجزء اللي موجود وهتطهر الملابس اللي موجودة وهتنقيها من النجاسة التي قد تتوقع فيها.